باسم الأمومة والطفولة، باسم ما تبقى من عاطفة ومحبة. تتوجه نيف النجار، سكرتيرة من جريدة السفير، بنداء إلى المؤسسات الإنسانية اللبنانية والدولية، طالبة إعادة ابنها الوحيد علي. أبي؟ ليش شو عملت؟ خربت لي الدنيا هون، شو بعمل فيك؟ مين بده يخطفك؟ اللي كانوا خاطفيني. انت كنت مخطوف؟ من امتين؟ زمان. امتين من زمان؟ ما بعرف، زمان. أنا جوزي مخطوف صار له 20 سنة. حادث سيارة. حدا مات؟ لا ما حدا مات، ما حدا مات، حلي عن ربي، قومي انت وياه بقى. ما تحكي هيك مع بيك. صار لي 20 سنة عايش بلا بي. هيك. يعني صحت شوي، بدل عمري 22. قول شي، قول أي شي. عندك أكياس جديدة؟ طلع منيح، بركي لمحته. اسمه خليل شرف. خليل شرف أنا بعرف خليل. هيدي آخر صورة له قبل ما يخطفوه. هو أستاذ أدب عربي، كان يكتب مقالات يحطوها بالجريدة. جوزك ما بعرفه، ما بعرفه.